ما سارق اليوم الثاني. و guys اليوم بوعدكم لا حتعرقوا ولا حتشوبوا ولا حتعطشوا ولا حت ما في شيء من هذا الحكي. صدقتوني؟ لا بس والله والله عن جد، والله عن جد يعني اروق من هيك تمرين. يعني القسم العلوي من الجسم رح يكون في shoulders، في tri، في bi، مشان نروح اي نوع من انواع ال fat ونشد. okay رح ما حتشوفوا. ليه حاسه انه مفكريني عم كذب؟ والله اني انا ما عم كذب، استغفر الله العظيم. رمضان الدنيا عم بتكذبيني؟ انت عم تحسوها كثير خفيفة وكثير لطيفة، بس مع التكرار كل شيء بيصير. شو تذكرتوا؟ افهم بشرتك صح؟ كل شيء له علاقة بالتكرار حتى بجسمنا. وقت نكرر حركة معينة لفترة معينة هون بنبلش نشوف نتائج، حتى لو ما حسيتوا فيها بوقتها، لأنه نحن أصلا عم نبلش بطريقة خفيفة. فمثل ما قلت لكم كل شيء بدكم إياه لا تنضموا لفقرتنا اليوم ولا شيء، جد ولا شيء. بس قوموا مثل ما انتم بالبيجاما وخلونا نبلش التمرين. وطبعا رح اعمل لكم 3 جولات، بس رح اعمل معكم جولة واحدة بس. ويا ويلكم ويا سواد ليلكم لو ما بتعملوا 3 جولات، ما حتستفيدوا. واصلا بتعرفي رح تحسي حالك كثير كسوله وكثير lazy. اغلب التمارين رح تكون على القاعد، جد ما عم بحكي، okay؟ جد ما عم بحكي، ما علينا ما علينا وصلت الفكرة. هي نفس الكلمة بس ما علينا، ما لقيت شيء ثاني. انه لو انت شفتي التمرين حيكون كثير سهل وما تعملي منه الجولات. حدا فهم؟ لا ما علينا، خلونا نبلش. انا عم بحاول اقنعكم، ما علينا خلص، استغفر الله العظيم. يلا ايدينا لبرا، بدنا نعمل هلا التحمايه، وراح نحمي بس ايدينا لانه بس arms، انتم ما عم تصدقوني والله، بس arms. يلا 3 2 1، دوائر 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. الجهة الثانية 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. هلا بنعمل واحدة هيك اكسات، okay؟ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. هلا بدنا نعمل بس حركة لل shoulder، نرجع لورا 10 مرات، okay؟ يلا 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. لقدام 9 8 7 6 5 4 3 2 1. بس حركة سريعة لل wrist 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. لقدام 7 6 5 4 3 2 1. خلصت التحماية، وهلا بدنا نبلش بالجولة الأولى لتحدي رمضان مع سارة upper body. للتمرين اليوم تحتاجوا مي. لا مو مشان نفطركم، استغفر الله، رمضان يا جماعة، لأنه بدنا شيء مثل الوزن. فإذا ما عندكم أوزان بالبيت فيكم تستعملوا قنينتين مي أو أي شيء عندكم بالبيت مثل فازة أو أي شيء يكون نفس الوزن. لازم نستعمل أوزان، فجيبوا ميتين مو مشكلة، بنضيف شوية resistance. وخلونا نبلش. رح نعمل اليوم shoulder press، رح تكون الحركة بهالشكل، okay؟ بدنا نرفع لفوق وننزل لتحت شوي شوي، ما بننزل كثير لهون، بننزل لهون، okay؟ خلونا نبلش. فيكم تكونوا قاعدين واقفين اللي بدكم اياه، okay؟ 3 2 1 let's go. 1 2 3، بدنا نعمل 15، let's go. 4، فيكم تطلعوا بسرعة وتنزلوا شوي شوي. 5 6 7 8 9 10، آخر 5، let's go. 5 4 3 2 1. مفروض انتوا عم تعملوها هيك على البطء لتحت تحسوا شوي بحرقان، هذا هو المطلوب. بس شو ما شرفتكم عرقتوا او حسيتوا تعب او عطشتوا؟ شفتوا؟ قلت لكم بس انتم ما بتوثقوا فيني. وعلى فكرة كل التمارين الباقية لسه اسهل، فخلونا نروح على التمرين الثاني. جنبنا هيك، okay، وبدنا نعمل هاي الحركة، ما بدنا نرفع لفوق، من كأنه لازقين. التمرين اللي بعده ولا اسهل، bicep curl، مشان نركز على هاي العضلة اللي هون، okay. اللي رح نعمله انه رح يكونوا ايدينا وعنا على جنبنا، ما بيتحركوا، okay، وايدينا المفصل نخليه مشدود لفوق، لانه هذا الشيء اللي حيعمل target لل muscle. على فكرة هاي هيك tricks، tips and tricks. خلونا نبلش، يلا 3 2 1. شوفوا بنعمل هيك لل wrist لفوق، let's go. 1، ننزل شوي شوي، 2، بنضل شادين، خليكم شادين، 3، هيك شدوا على المي، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. آخر 5، let's go. 5، 4، خليكم شادين، 3، وعلى البطيء لتحت، 2 and 1. على فكرة فيكم تضيفوا حركات معها، يعني فيكم مثلا تعملوا okay. وخلينا نروح على ما خف عنا هي اللغلوغ اللي بيطلع هون، okay. اللي رح نعمله، okay، بدنا بهي ال position ونميل. بما انه ركزنا على هي العضلة اللي هي ال bicep، لازم نركز على ال tricep اللي هي هي العضلة. على فكرة كل ما عملنا tricep اكثر، كل شوي لتحت، وايدينا هيك straight، ومثل ما قلت لكم كوعنا لازق بخصرنا، okay. بدنا نعمل push لورا، 1 2، كانه عم ندفش شيء، كانه عم ندفش شيء لورا، 3، هيك خليه على ال maximum، بس بدي افرجيكم العضلة كيف بتعمل extend، okay. 4، شفتوها؟ 5، 6، okay. يلا نكمل 10، اخر 5، 5، 4، وهيك لاحظوا كيف عم بمسكها شوي، ما عم 7، 8، و squeeze، 9، هيك شدوا، عم ارجع اطلع، 3، هيك hold، 2 and 1. يعني بس مركزين على هي المنطقة اللي هون بس، لا عطشانين لا تعبانين، وما في حجة إلكم ما تكملوا الجولات. تمام؟ تمام. يلا على التمرين الرابع اللي هو آخر تمرين. آخر تمرين رح نعمل lateral raises. شو هاد؟ أنا شو حكيت؟ ما علينا. التمرين رح يكون عبارة عن إيدينا لهون هيك هيك، لا هيك ولا هيك، هيك، تمام؟ ونعطي طاجة بسيطة للكوع، ما يكون تحت، وبدنا نرفعهم بهالشكل، okay؟ بس ما بدي نرفعهم كثير على جنب ولا بدي نرفعهم كثير لقدام، بدنا نرفعهم هيك كأنه عاملين حرف V، okay؟ كثير هيك شوي نتفه، okay؟ يلا نبلش. 3 2 1 1، شوي شوي لتحت، 2، شوي شوي لتحت، 3 4، وبنضل على نفس مستوى ال shoulder، ما بنطلع كثير لفوق، 5 لهون يعني، okay؟ 6 7 8 9 10، آخر 5، يلا، 5 4 3 2 1. خلص. خلصنا اول جولة. اليوم التمارين كانت عبارة عن 4 تمارين، كل تمرين عملناه 15 مرة، وهي كانت الجولة الأولى. وهلا صار دوركم تكملوا الجولة الثانية والثالثة، ويا ويلكم يا ويلكم ها لو بشوف وحدة منكم مو عاملة التمرين. على فكرة تكونوا كذبتوا على حالكم وخدعتوا نفسكم، مو خدعتوني أنا، okay؟ بعدين إذا بعرف إنه في وحدة منكم بس وحدة ما أنا عاملة التمرين، اتكنسلت هي الفقرة. من بكرة رح كنسلها. ايوه لشوف معك دقيقة بس، دقيقة وبترجعي بتعيدي كل شيء من أول وجديد. شفتي قد ايه سهل؟ ما أخذ معنا حتى 5 دقايق. مع السلامة. يعني عن جد عن جد كفوا عليكي انك انت وصلتي لهالمرحلة، خلصتي 3 جولات وتمرنتي وانت صايمة، وبعد شوي بدك تفطري، يمكن تروحي تطبخي، يمكن تروحي تخلصي الشغل. يعني قد ايه يومك حلو انه تضيفي فيه شوية حركة. انا كثير فخورة، انا كثير فخورة فيكن، وبشوفكن بيوم الثالث بتحدي رمضان مع سارة.